الفيديو اللي فات اتكلمنا عن الكود سيجمنت، اول سيجمنت جوه الرام بتاعتنا، وعرفنا استخداماتها في ايه بالظبط. خلونا بقى الفيديو ده نروح نتكلم عن تاني سيجمنت في الميموري اللي هي الستاك ميموري او الستاك سيجمنت. الستاك سيجمنت دي بنستعملها في ايه بالظبط، او بنستعملها علشان نخزن جواها ايه؟ بنستعملها عشان نخزن جواها اللوكال فاريبلز او الفانكشن كولز او الفانكشن بارامترز. يعني ايه الكلام ده؟ اللوكال فاريبلز طبعا لما نعمل فانكشن ونعرف جواها فاريبلز، الكلام ده بيتم تخزينه جوه الستاك. لما بنيجي ننادي على اي فانكشن نعمل فانكشن كول، بيتم برضو تخزين الكلام ده جوه الستاك ميموري. هنشوف طبعا بالتفصيل بيتم تخزينهم ازاي. برضو الفانكشن بارامتر، لو عندنا فانكشن بتاخد بارامتر معين، البارامتر بتاع الفانكشن برضو بيتم تخزينه جوه الستاك ميموري. اذا الستاك ميموري بيتم تخزين جواها الفانكشن كولز واللوكال فاريبلز والفانكشن بارامترز. تعال بقى نشوف الكلام ده بيتم ازاي وازاي الستاك ميموري بتشتغل. طيب، تخيل معايا ان ده برنامج هنكتبه بلغه السي بلس بلس. ده برنامج عباره عن فايل واحد بس، مفيش جواه غير المين فانكشن. طبعا هي فاضيه دلوقتي، لسه هنشوف هنكتب جواها ايه. طبعا احنا عارفين ان المين فانكشن دي هي اول فانكشن بتشتغل لما نيجي نشغل اي برنامج مكتوب بلغه السي بلس بلس. الفانكشن اللي هي اسمها المين فانكشن دي بتشتغل بصوره تلقائيه اول لما تيجي تشغل البرنامج بتاعك. طيب، انا قلت لك من شويه ان الستاك ميموري بيتم تخزين جواها الفانكشن كول. اي فانكشن بتعمل لها كول لازم بيتم تخزينها جوه الستاك ميموري. طيب، فده بيحصل ازاي بقى؟ اول لما نيجي نشغل البرنامج طبعا المين فانكشن هتشتغل، فبالتالي اللي بيحصل على طول جوه الستاك ميموري بيتاخد كده شريحه او سلايس بنسميها الستاك فريم. ده بتكون مخصصه للفانكشن اللي اتعمل لها كول. اول لما شغلنا البرنامج، الفانكشن الاولى اللي اشتغلت اللي هي اسمها المين فانكشن اتحجز لها كده زي سلايس او شريحه جوه الستاك ميموري بنسميها الستاك فريم، تبقى خاصه بالمين فانكشن زي ما احنا شايفين بالشكل ده كده. جوه الفانكشن لو عرفنا اي فاريبل، وليكن مثلا قلنا انتجر a ايكوال 10، ده لوكال فاريبل اتعمل جوه المين فانكشن، فبيتم تخزين على طول الفاريبل ده جوه الستاك ميموري، بالاخص جوه الستاك فريم الخاص بالمين فانكشن. طيب، احنا هنا ليه خزناه جوه 2 بايت؟ ده طبعا بيختلف على حسب طبيعه الداتا بتاعه الفاريبل. الفاريبل هنا احنا معرفين ان هو التايب بتاعه عباره عن انتجر، فانا بفترض هنا ان الانتجر هياخد مثلا 2 بايت. طبعا هي بتختلف على حسب السيستم وعلى حسب حاجات كتير، ولكن للسهوله يعني انا بفترض ان الانتجر هياخد 2 بايت. فبالتالي خدنا هنا 2 بايت جوه الستاك ميموري، بالاخص جوه الستاك فريم الخاص بالمين فانكشن، وخزلنا جواه الفاريبل اللي هو اللوكال فاريبل. طيب، بعد كده الفانكشن مثلا هقول انها بتطبع بقى قيمه الاي ده جوه الكونسول. بعد كده بتريتيرن، يعني الاكسكيوشن بتاع الفانكشن بيخلص. لو خدت بالك هنا ان السايز اللي احتاجناه من الستاك ميموري اتحدد على حسب الفاريبلز بتاعه الفانكشن. احنا في فانكشن فعملنا ستاك فريم، الفانكشن دي جواها ايه؟ جواها فاريبلز وشويه اوامر تانية. على حسب الفاريبلز الموجوده جوه الفانكشن هنعرف احنا محتاجين ناخد من الستاك كام بايت. احنا هنا عندنا فاريبل واحد بس، الداتا تايب بتاعه انتجر، فاحنا افترضنا انه الانتجر هياخد 2 بايت من الستاك. فبالتالي جوه الستاك فريم هنا خدنا 2 بايت، فكده عرفنا الفانكشن دي اللي اسمها المين فانكشن محتاجه سايز قد ايه من الستاك في الكومبايل تايم. قبل ما نشغل اثناء الكومبايل تايم، الكومبايلر بيقدر يحسب ويعرف الفانكشن دي محتاجه سايز قد ايه بالظبط من الستاك بناء على الفاريبلز الموجوده جوه الفانكشن. طيب، ايه بقى اللي بيحصل لما الاكسكيوشن بتاع الفانكشن ينتهي؟ لما الفانكشن تخلص، لما الفانكشن بتخلص اللي بيحصل ان بصوره تلقائيه الستاك فريم ده اللي اتعمل جوه الستاك ميموري بيتم مسحه بصوره تلقائيه بدون تدخل منك. اذا الستاك فريم بيتعمل لما الفانكشن بتعمل لها كول، وبتخزن جواها جوه الفريم ده كل الفاريبلز الخاصه بالفانكشن. واول لما الفانكشن تخلص اكسكيوشن، الستاك فريم ده بيتمسح من الستاك ميموري بصوره تلقائيه بدون تدخل منك. طب تعالى نعيد الحته دي تاني علشان نفهم بصوره افضل. انا عندي هنا اهو فانكشن اسمها مين. احنا عارفين ان لما نشغل البرنامج المين فانكشن دي هتشتغل بصوره تلقائيه، يعني هتعمل لها كول. اذا على طول هنروح جوه الستاك ميموري يتعمل ستاك فريم خاص بالفانكشن دي اللي اسمها المين فانكشن. طيب، هيتم تخزين جوه الستاك فريم ده ايه؟ على حسب بقى الفانكشن دي فيها ايه. فيها فاريبل مثلا زي ايه بيساوي 10، التايب بتاعه انتجر، فبيتم تخزين جوه الفريم ده الفاريبل اللي اسمه ايه، القيمه بتاعته 10. وطبعا خزناه على 2 بايت باعتبار يعني ان الانتجر بيحتاج 2 بايت من الميموري. خلصنا بعد كده الفانكشن بتروح بعد كده تطبع حاجه في الكونسول، بتطبع قيمه الايه جوه الكونسول.
بعد كده بتريتيرن يعني خلاص الاكسكيوشن بتاع الفانكشن ده خلص، مش هتعمل حاجه تاني. اول لما الاكسكيوشن بتاع الفانكشن بينتهي على طول الستاك فريم ده بيتمسح بصوره تلقائيه من الستاك ميموري، والستاك ميموري بتفضى. خلينا نشوف مثال تاني كده. لو عندنا فانكشن بتكول فانكشن تانيه، يعني تخيل عندي هنا المين فانكشن اهو زي ما احنا شايفين فاضيه ما فيهاش حاجه دلوقتي، ولكن في نفس الوقت انا عندي فانكشن تانيه اسمها اد بره الفانكشن بتاعت المين. الاد دي بتستقبل مني انتجر، انتجر اكس اهو، بتستقبل مني هنا انتجر. بعد كده بتاخد بقى القيمه اللي استقبلتها وتضيف عليها 10، تحطها جوه فاريبل تاني اسمه واي. بعد كده تقوم طابعه قيمه الواي دي جوه الكونسول. طيب تعالى بقى نشوف ايه اللي بيحصل اول لما نشغل البرنامج بتاعنا. برضو اول لما نشغل البرنامج بتاعنا فالفانكشن اللي اسمها مين فانكشن هتشتغل بصوره تلقائيه، فتروح على طول جوه الستاك ميموري تعمل لي ستاك فريم خاص بالمين فانكشن زي ما احنا شايفين كده. الفانكشن دي هتعمل ايه؟ المين فانكشن اول ما بتشتغل هنلاقي مثلا المين فانكشن بتعرف لي فاريبل اسمه A، القيمه بتاعته 10، طيب بتاعه انتجر. طيب بتاعه انتجر يعني هتحتاج 2 بايت من الميموري، بعدين هو خزّلنا جوّه 2 بايت، خزّلنا الvariable اللي اسمه إيه، القيمة بتاعته 10 جوّه الstack frame الخاص بالmain function. بعد كده هنلاقي إن الmain function بتروح تنادي على function تانية اسمها add وتبعت لها قيمة الA. هتنادي على function تانية يعني الfunction اللي اسمها add دي بيتعمل لها call، function بيتعمل لها call يعني إيه؟ يعني هتحتاج هي كمان stack frame جوّه الstack memory، فعلى طول هتلاقي الكمبيوتر هيروح جوّه الstack memory يعمل stack frame تاني خاص بالadd function. مبدئيا هي بتستقبل بارامتر اسمه x، فاذا جوه الستاك فريم بتاع الاد فانكشن هنخزن برضو على 2 بايت لانه برضو التايب بتاعه انتجر القيمه x اللي هو المفروض بتستقبلها، اللي هي استقبلتها طبعا من المين فانكشن ب 10 زي ما انت شايف كده. بعد كده هتلاقي الاد فانكشن بتعرف فاريبل جديد اسمه y، الفاريبل ده بيبقى عباره عن القيمه اللي استقبلتها زائد 10. فهتلاقي هنا برضو جوه نفس الستاك فريم بتاع الاد فانكشن ضفنا فاريبل جديد اسمه y، والقيمة بتاعته 20 اللي هي ال10 اللي استقبلتها زائد ال10 اللي هي ضافتها. بعد كده هتلاقي الاد بتعمل لك بتطبع لك قيمة واي دي جوه الكونسول، بعدها بيبقى الاكسكيوشن بتاع الاد انتهى. طالما الاكسكيوشن انتهى يبقى الستاك فريم بتاع الاد جوه الستاك ميموري بيتشال، فهتلاقي على طول الستاك فريم بتاع الاد فانكشن اتمسح من الستاك ميموري. بعد كده يقوم راجع للمين فانكشن، المين فانكشن بعد ما نادت على الاد خلاص مش بتعمل حاجه تاني، بتريتيرن يعني الاكسكيوشن بتاع المين هو كمان خلص، فبالتالي اللي هيحصل ان الستاك فريم بتاع المين فانكشن هو كمان بيتمسح من الستاك ميموري. وهكذا بقى الموضوع بيتم بنفس الصوره، لو في اكتر من فانكشن موجوده وبننادي عليهم بيتم بنفس الصوره زي ما شفنا مع بعض دلوقتي. ده ياخدنا لحاجه ايرور مشهور جدا اسمه الستاك اوفر فلو. ممكن تكون اثناء وانت بتبرمج حاجه او شغال على برنامج معين ممكن تكون قابلت حاجه اسمها الستاك اوفر فلو. ليه بيحصل ده؟ طيب مبدئيا كده هو الستاك ميموري لها ليميتد سايز، الميموري بتاعت الستاك او الجزء بتاع الستاك سيجمنت ده مش جزء انليميتد مفتوح معاك الى ما لا نهايه، لا هو له ليميتد سايز. لما بيخلص بيحصل ستاك اوفر فلو. ده ممكن يحصل عن طريق ريكيرجن او انك تستعمل مثلا لارج لوكال فاريبل، تعرف لوكال فاريبل يكون حجمه كبير جدا، ده ممكن يسبب الستاك اوفر فلو. طيب خلينا ناخد مثال عشان نفهم الصوره بصوره افضل. تخيل عندي المين ميموري بالشكل ده فاضيه، وعندنا فانكشن تانية اسمها ريكورز. ريكورز دي بتعمل ايه؟ بتعرف لي مثلا اري هنا السايز بتاعها 100,000، بعد كده ترجع تنادي على نفسها تاني ريكورز. ولو خدت بالك مفيش هنا شرط يوقف الريكورجن ده، فاحنا عاملين هنا الفانكشن ديت لما هتيجي تشتغل هتعرف لي اري السايز بتاعها 100,000، بعد كده ترجع تعمل كول تاني لنفس الفانكشن فترجع تعرف اري تاني 100,000 وهكذا الى ما لا نهايه. مفيش حاجه هتوقف هنا الريكورجن ده. فتعال بقى نشوف لما نيجي نشغل البرنامج ايه اللي هيحصل. المين فانكشن هتشتغل بصوره تلقائيه، فعلى طول تحجز لي ستاك فريم جوه الستاك ميموري خاص بالمين فانكشن. هلاقي ان المين فانكشن مثلا ما بتعملش حاجه غير انها بتنادي على فانكشن ثانيه اسمها ريكورز. عملنا كول لفانكشن، معنى كده ان جوه الستاك هنعمل ستاك فريم خاص بالريكورز فانكشن. الريكورز دي بتعمل ايه؟ بتعرف لي اري السايز بتاعها مثلا 100,000، فنفترض انها خدت مثلا المساحه دي من الستاك اوكي جوه الستاك فريم بتاعها. بعد كده بتبدا تعمل كول تاني لنفس الفانكشن، عملنا كول لنفس الفانكشن او عملنا كول لاي فانكشن على طول بيروح يتعمل ستاك فريم لاننا نادينا على نفس الفانكشن، الفانكشن بتنادي على نفسها. برضو عملت لي هنا array السايز بتاعها 100,000 وترجع تاني برضو تنادي على الفانكشن، فبرضو تقوم عامله لي ستاك فريم وتخزن جواه الاري اللي السايز بتاعها عباره عن 100,000، وتفضل برضو الى ما لا نهايه عماله تعمل بتنادي على نفسها مفيش حاجه توقفها. فهتيجي عند ليميت معين او عند وقت معين
بما ان طبعا الستاك ميموري ليميتد سايز، فهتيجي عند وقت معين تيجي تعمل الستاك فريم هتلاقي نفسك خرجت بره المساحه المحدده للستاك ميموري، يعني حصل اوفر فلو، فتلاقي السيستم على طول بيطلع لك ايرور ان في ستاك اوفر فلو. مطلوب منك انك تاخد بالك جدا من موضوع الانفينيتي لوب ده، ما تدخلش جوه انفينيتي لوب. وبكده يبقى تقريبا خدنا فكره عامه كده عن الستاك ميموري او الستاك سيجمنت. فاضل لنا بقى طبعا الهيب سيجمنت او الهيب ميموري، ودي هنشوفها مع بعض الفيديو الجاي.